un equipo para servirle a Dios. الله يبارككم يا إخوة الأحباء. أترجاكم أن تفتحوا كلمة الله الموجودة في الإنجيل متى إصحاح 25. إنجيل متى إصحاح 25 اعتبارا من العدد 14. وهو نقرأ كلمة الله باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. وكأنما إنسان مسافر دعا عبيده وسلمهم أموالهم، فأعطى واحدا 5 وزنات وآخر 2 وآخر 2، كل واحد على قدر طاقته، وسافر للوقت. فمضى الذي أخذ 5 وزنات وتاجر بها فربح 5 وزنات أخرى. وهكذا الذي أخذ 2 ربح أيضا 2 أخريين. وأما الذي أخذ الوزن فمضى وحفر في الأرض وأخفى فضة سيده. بعد زمان طويل أتى سيد أولئك العبيد وحاسبهم، فجاء الذي أخذ 5 وزنات وقدم 5 وزنات آخر قائلا: يا سيد، 5 وزنات سلمتني، هو ذا 5 وزنات أخرى ربحتها فوقها. فقال له سيده: نعما أيها العبد الصالح والأمين، كنت أمينا في القليل فأقيمك على الكثير، ادخل إلى فلاح سيدك. وهكذا. وراح أعيد القراءة بالنسبة للجميع، للي ما عنده دوس، اللي عنده وزني واحدة بيقول له: ثم جاء أيضا الذي أخذ الوزن الواحدة وقال: يا سيد، عرفت إنك إنسان قاسي، تحصد حيث لم تزرع وتجمع من حيث لم تبذر، فخفت ووضيت وخفيت وزنتك في الأرض. وزنتك له هو ذا الذي لك. فأجاب سيده وقال له: أيها العبد الشرير والكسلان، عرفت أني أحصد حيث لم أزرع وأجمع من حيث لم أبذر، فكان ينبغي أن تضع فضتي عند الصيارفة، فعند مجيئي كنت أخذ الذي معي لي مع ربا. فأخذوا منه الوزنة وأعطوها للذي له 10 وزنات، لأن كل من له يعطي فيزداد، ومن ليس له فالذي عنده يؤخذ منه. والعبد البطال اطرحوه إلى الظلم الخارجي، هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. الله يزيد بركي على كلمته. بعتقد من قديم ومن آلاف السنين الإنسان بيفهم أكثر موضوع التجارة، مشان المسيح يفهمون ملكوت الله. قدم لهم مثل عن التجارة، والتجارة ما في إنسان بالعالم، ما في مجتمع بالعالم إلا بيعيشها. كل مجتمع من قديم الأزمان بيقول لك العمل والخدمة أكبر أقدم خدمة بالعالم هي التجارة. من خلق الإنسان على الأرض بلش يعرف التعامل، تبادل شو اسمه الأدوات اللي معه، مثلا القدح مع شو اسمه أشياء كثيرة بيتبادلوها مع بعضهم لحتى يقدروا يعيشوا. ولا إذا كان واحد بده يعيش بالإمكانيات اللي عنده واحدة بس ما بتكفي، بده يضطر يتعامل مع غيره ويعيش حياة تجارة. والمسيح لما أعطانا المثل هذا عرف إنه بيفهموه، وقال لهم: في واحد ملك أو رئيس عطى لعبيده وزنات، وراحوا قال له: روحوا تاجروا فيها. شو بيقصد فيها المسيح بهالكلام هذا؟ ما بيقصد فيها إنه روحوا تاجروا مصاري، بيقصد فيها إنه الموهبة اللي أعطانا إياها الله، الموهبة اللي أعطانا إياها لازم نخدمها لمجهود الله. والموهبة الموجودة معنا يا أخواني الأحباء هي ما لنا، لازم نعرف الشيء هذا. الموهبة مشان نخدم الرب
هذه الموهبة ما لنا، هذه الموهبة ليسوع المسيح، واللي أعطانا إياها الموهبة هذه لازم نقدم فيها شيء مشان مجد إلهنا، مشان محبة إلهنا، مشان الفائدة اللي بيريده منا الرب. أنا عندي خدمة للكرازي لازم أكرز بلكلمة الله. أنا عندي خدمة للترنيم لازم أرنم من قلبي لمجد ملكوت الله. كلنا عندنا شيء نقدمه لله، ولو واحد منا إلا الرب أعطاه شيء بحياته. ما في إنسان أبدا لما يقول أنا ما أعطاني شيء، أعطاني الرب شيء، وهالشيء هذا بدك تفكره، وهالشيء هذا بدك تجيب مربح إلى إلهنا. لأنه الوزن اللي أعطانيها إلي أنا مشان تاجر فيها، مشان أشتغل فيها، مو مشان إلي أنا عيشها لإلي أنا، بس مشان قد ما يسوع المسيح عندنا شيء. كلنا يا إخواننا الأحباء بنريد الحقيقة إنه يكون عندنا عملنا إنه يكون عندنا ملامح، يكون عندنا شيء بنقدر نقدم فيه لهذا. مثلا واحد تاجر بيتمنى انه اخر السنه يكون عنده مصاري، انا عملت شيء في نتيجه من شغلي. وكل انسان تاجر يا اخوان الاحباء، كل انسان خادم للرب بيتمنى يكون عنده نتيجه بشغله. مظبوط؟ ليش بقى؟ لما بنجي عند المسيح وبنقول له يا رب هو اللي جمعته النهارده، بيقول لك ادخل. نعما ايها العبد الصالح والامين، فكنت امينا في القليل فاقيمك على الكثير، ادخل الى فرح سيدك. نتمنى كلنا ولا واحد منا الا يسمع الكلمه في نهايه الامر. ونحن يوم سمعنا الصبح الوعظه اللي وعظتها الاخ مشين، بتقول لك انه الابوستول بابلو الرسول بولس شو قال؟ قال جاهدت الجهاد الحسن واكملت السعي. هون بيبين على انه فعلا ربح. جاي معه قال له يا رب انا بدي تعطيني اكليل الحياه، اكليل البر. ليش؟ لانه هو امين وانا جاي معي وانا اشتغلت، والوزن اللي اعطاه اياه للرسول بولس عملها بيد. مضبوط ولا لا؟ ونحن اخوات الاحباء نتمنى في كل اخر لحظه بحياتنا لما بنقدم الى يسوع المسيح نقول له يا رب هو دي الوزن اللي اعطيتني اياها انا ربح فيها. بعدين كل واحد منا بيتمنى يوصل الى النتيجه هذه، بيوصل للنتيجه وبنقول له بنقول له يا رب انا عندي اكليل البر لانك انت وعدتني فيه. انا عندي الاكليل اللي انت وعدتني فيه لان بحب مجيئك، لاني انا اشتغلت من اجل اسمك، لاني وعظت بكلامك، لاني جبت عالم لعند يسوع المسيح. هذا هو اللي بده اياه لما الرب يخبر الحق. انه الوزنات اللي اعطيتنا اياها، اللي اعطانا اياها الرب نزيد. انه الموهبه اللي اعطانا اياها الرب مشان نوعظ فيها تكون تعمل نتيجه مشان الحياه الابديه. كل واحد منا بيعرف شو الرب اعطاه. كل واحد منا بيعرف شو هو الموهبه اللي عنده مشان يخدم فيها الرب. ما فيك تخدم مثلا واحد عنده 5 وزنات، مثلا الرسول بولس عنده 5 وزنات، عنده وزنات كبيره، انا ما عندي نص وزني. ما فيني اقدر حالي مثله. الرب بده اياك تعمل الشيء اللي اعطاك اياه حسب مفهوميتك انت، مو حسب مفهوم غيرك. اللي اعطاك اياه الرب وحده هذا لازم تعمله، مو لازم تعمل اشياء ما اعطاك اياها الرب. مضبوط ولا لا؟ في احيانا كثير بنحاول نقلد غيرنا وبنصير بنعمل اعمال الرب ما اعطانا اياها. ليش؟ مشان نشوف حالنا. هذه ما انا وزنة الرب، هذه وزنك انت. والرب بده اياك تتاجر بوزنته هو مو وزنتك انت، موهبته هو مو موهبتك انت. برا ثاني مفاهيم الشهاده. الله بده اياك تتاجر بوزنته هو مو بوزنك انت، لانه الوزن للرب مو لك انت. بس احيانا نحن من محبتنا بانفسنا، بغرورنا، بانانيتنا، بنحب ندور على وزناتنا نحن. على رغبتي انا هيك بدي اعمل، والرب ما دعاك هالشيء هذا. تدور على الرب اللي دعاك فيه
وهذا الرب بده يعطي فيه نتيجه. هذا هو اللي بده ايانا الرب يا اخواني الاحباء، انه كلنا يكون عندنا وزني لحتى نقدم لإلهنا لمن بيجي باخر الايام حالنا، له يا رب انا عندي هذا اللي اعطيتني اياه انا ربحت فيه، انت اللي اعطيتني هودي وانا ربحت فيه. احيانا بيجي بقول لا انا بدي اعطيه اللي بدي اياه انا، يا رب انا هودي وزني لك بعطيك اياه، بس انا هودي وزني ما اعطيتك اياه. من نجا بهذا اذا الرب بيقول لك انا هذه وزني ما اعطيتك اياها، لشو تتاجر فيها؟ تاجر بالوزن اللي الرب اعطاك اياها، مضبوط ولا لا؟ بفهم الكلام هذا؟ الوزن اللي اعطاك اياها وحده تاجر فيها، ما تاجر بوزن ثاني، لانه ما بتربح في شيء ابدا. بيجي باخر الايام بيقول لك الرب ما هذه ما اعطيتك اياها، تاجر بالوزن اللي انا اعطيتك اياه. احيانا كثير يا اخواننا الاحباء نحن مثل ما قلنا بنريد يكون عندنا تدريج، بنريد يكون عندنا الوزن فيه ارباح، بس يا ترى ليش احيانا ما بيصير فيه ارباح؟ شو السبب ما بيصير فيه ارباح؟ بتكون في سبب. شو السبب؟ نحن ما فينا نوعظ لكلام الله مثلا، ما فينا نوعظ لكلام المسيح. شو السبب؟ في اسباب احيانا كثير بتخلينا نشبه، بتخلينا شو اسمه، نخاف نقول كلام، نقول المسيح بنحبه لواحد، او نحكي كلام الله من مع انسان بحاجه الى، بحاجه يسمع الى، احيانا بنقول لا ما بدي احكيها. شو الاسباب يا اخوان الاحباب؟ في اسباب كثيره في حياه المؤمن تمنعه انه يوعظ بكلمه الله، انه يقدم ثمار للحياه الابديه او ثمار للتوبه. الواحد اول وحده منها هي الخوف. شو بدي نقول عني انا؟ كيف بدهم يضطهدوني بس ما يقولوا لي شيء؟ شو بدهم يقولوا عني؟ الناس اللي بدي يوعظوا بيجوا يهددوني بالقتل، بيجوا يقتلوني، بيجوا يموتوني. في احيانا كثير يا اخواني الاحباء بكل انحاء العالم اليوم في جماعات كثير ما تموت من اجل اسم يسوع المسيح، ما تموت. في واحد وانا سمعته بالانترنت، في واحد هو ما يموت قال له يا رب مجد اسمك. انا سمعتها، هو ما يموت سجلوا له اياها بالعالم وانا كمان سجلوا له اياها، قال له يا رب يتمجد اسمك قبل ما يرجموا وما يقتلوه بمصر، وهو مات وهو مجد اسم الله. قال له يا رب مشكله، يتمجد اسمك يا رب، يتمجد اسمك يا رب، يتمجد اسمك. هذا هو الانسان اللي ضحى بحياته من اجل يسوع المسيح. قال المسيح قال الذي لا يحمل صليبه كل يوم ويتبعني لا يستحق. يعني اللي بينكر نفسه حتى نفسه من اجل اسمه ما بيستحق. المسيح بده اياك تضحي حتى بحياتك. في جماعات كثير يا اخواننا الاحباء بافريقيا، بنيجيريا، ما بتعرف كلهم سمعتوا بنيجيريا ما يقتلوا العالم بشكل لاش بمجرد المسيحيين. بالهند، باندونيسيا، بباكستان، بافغانستان، كل انحاء العالم تقريبا في اضطهاد ضد المسيح. المسيحيين بلشت بالاضطهاد، اول مرتر، اول شهيد هو العالم هو يسوع المسيح. يسوع المسيح نفسه. ونحن يا اخواننا الاحباء بدنا ما نخاف، اذا بدنا نتمثل باسم سيدنا مو لازم في شيء بالدنيا يخوفنا. وهالعالم الحياه ما منا شيء، ما منا فايده الحياه. الفايده الوحيده هي وقت بنكون قدام يسوع المسيح وبنقول لك هذا هو البر اللي انا وعدتك فيه. هذا هو الشيء اللي بنستفاد منه. اذا بدنا نضل خايفين وفزعانين ما يضطهدونا وما يقولوا لنا انا بدي اقتلك، يوم من الايام بدك تموت وانا مضبوط ولا لا؟ في حدا يهرب من الشيء هذا؟ بس انا وقت الموت عامل مشيئة الله هون اللي ربح الى وقت الموت وما اربح نفوس ليسوع المسيح وما اوعظ لاسم يسوع المسيح. هذا هو الحياه الابديه، هذا هو الجزاء اللي بياخده انسان مؤمن من اجل حياته. لا تخاف من ابليس يا اخواننا الاحباء، لا تخاف منه. ان المسيح كلمه قال لا تخافوا الذي يقتلون الجسد، لانه بالنفس ما بيقدروا يعملوا شيء. بس خافوا من مين؟
اللي بيقتل الجسد والنفس معهم الى الجنه. هذا خطوه. انتم ليش نحن خايفين؟ ليش خايفين؟ اذا هذا الجسد عباره عن لباس، الله بده يعطيني واحد احسن منه كثير اذا كنت امين. كن امينا حتى الموت. شو بعطيك؟ اكليل الحياه. كن امينا حتى الموت فاعطيك اكليل الحياه. اخواني الاحباء، الخوف ما بيؤدي الى اي نتيجه مهما كانت. بيؤدي الى عذاب الضمير. عذاب الضمير، انا ما عملت كنت لازم اعمل هيك ولا عملتها، كنت لازم اعمل هيك ولا عملته، وبيعيش حياته تعيس متألم. ليش؟ لانه ما عمل اراده الله وبده يموت خسران. نتيجه بده يموت خسران. اخواني الاحباء، قال له المسيح، قال له الرب لارميا، قال له اذا انت بتخاف منهم انا بدي انزل لك قدام منهم. شفت يا اخواني الاحباء الخوف شو بيعمل؟ المسيح نفسه بده يطلع ضدك اذا انت بتخاف منه. لانك وقت بتخاف من عدوك بتقول له انت الله مو مانك قادر. ها؟ مانك قادر. ماذا قادر؟ انه الله ما له قادر. انه ابليس اقوى من الله. الله المسيح قال العالم يحكمكم ضيق. هذه موجوده ما فيك تتخلى عنها. العالم يحكمكم ضيق، لكن ثقوا اني انا غلبت العالم. يسوع المسيح غلب العالم. فاذا نحن بدنا الرب يغلب العالم، نحن كمان لازم نغلب. والرب فينا بده يغلب العالم. اذا نحن ما بدنا نغلب العالم لانه نحن ما بدنا ممرين بنخاف. بعدوا عن الخوف يا اخواني الاحباء. الخوف بيقتل صاحبه اللي خايف. بيقول لك في مثل بالعربي بيقول الشجاع بيموت مرة واحدة، بس الخوف بيموت 100,000 يوميا، بيموت أكثر من 100 مرة. بعدوا عن الخوف. الخوف ما بيجيب إلا التعاسي والفشل. عيشوا حياتنا بشجاعة. من قالوا له التلاميذ ضربوهم بالسياط ومع شو، قالوا له نايلكم نحن ما توعظوا باسم يسوع المسيح. قال لهم بطرس الرسول قال لهم احكموا انتم، يجب ان يطاع الله اكثر من الناس. ليش بقى؟ ليش بده يطاع الله اكثر من الناس؟ لانه انا ما بخاف منك، ما بخاف منكم. قال لهم بصراحه قدام عينيهم انا ما بخاف منك، انا بدي اطيع الله ما بدي اطيع منك. ونحن لازم نعمل هيك يا اخواننا الحبايب. يجب ان يطاع الله اكثر من الناس. لا تخافوا من ابليس، لا تخافوا من ابليس. في مره انا اشتغلت بلبنان، بتذكروا لا بشي 30 سنه، بتذكر كانت اخت سيدي واخت زكيه ماشيين بعيد قدامنا بلبنان. شفتوا هيك؟ راحوا بشوا وبعدوا عنا كثير. عيطت لنا، انا قلت وين انتم هلا؟ قال لي لا تخاف، جنب من جنب السبب، من جنب الاسد، لا تخاف منه مربوط. ده بالله هيك بتذكروا لبنان، لا تخاف منه مربوط لانه مربوط. والحقيقه يا اخواني الاحباء ابليس مربوط، بيهوج بيرعبك بس ما بيقدر يعمل شيء. لا تخاف منه. الخوف بيقتل صاحبه يا اخواني الاحباء. والرب اعطانا، قال انتم ابطالنا، نحن ابطال للرب. الرب بده ايانا ابطال دبدان مشان بيعملوا. الخايفين بيقول لك الجبناء. شو الجبناء؟ الخايفين لا يدخلون ملكوت الله. مظبوط؟ الجبناء لا يدخلون ملكوت الله، ونحن مدعوون لنكون ابطال شجعان لنعمل باراده الله ولا نخاف من ابليس. في شغله ثانيه يا اخواننا الاحباء بعدنا عن انه يكون عندنا ثمار للتوبه، او عندنا يكون وزننا فيها ارباح. الشغله الثانيه هموم العالم. هموم العالم وافكار العالم والغنى العالم. نجتهد، ما بقى عندنا فكر، يصير عندنا مثل بتقولوا شيء سخيف. تكلم بكلام الله، لانه مغموسين بالغنى، بالمال، مغموسين بالجاه العالم، مغموسين بالحفلات، بالاشياء العالميه، مغموسين فيها. وهذه بتبعدنا يا اخواني الاحباء عن كلام الله، بتبعدنا عن يكون لنا نتيجه
بكلام الله. ما في شيء يا اخواني الاحباء بيقول المسيح بالعدد بالكابيتول بالاصحاح 13 متى لما بيحكي عن خرج زارع يزرع قال في نوع من الارض ما عنده عمق كثير لكن هموم العالم شو اسمه ما بتعطيه ثمر بتخليها بدون ثمر. ونحن يا اخوان الاحباء لازم ننقي ارضنا اذا كان في حجار ما بتسوى نقيها بالصلاه نقول له يا رب انت بدك تقيني كلمه بدك تقيني لاني بدي اعطي ثمر للتوبه بدي اعطي ثمر لانه الارض بتكون احيانا في انا ما في انسان بالعالم كله يا اخوان الاحباء الا في عنده ورثه ما بتسوى بحياته. بس نحن بالصلاه باتجاهنا الى الله بدنا نلاقي ارضنا لحتى تعطي ثمار جيده 30 و60 و60%. امين؟ انتم يا اخوان الاحباء لازم نبعد من كل قلوبنا عن الاشياء ومحبه العالم والغنى والاشياء العالميه، لازم نتبع عنها ونبعد ونجعل اسم يسوع المسيح فوق كل رغباتنا بهذه الحياه. احيانا كثير في عندنا الرغبه وانا عندي رغبه بالحياه ما بقول لا ماني انا بارض ثانيين مضبوط ولا كلنا عندنا رغبه، لكن لازم يكون يسوع المسيح فوق كل شيء. لازم يكون يسوع المسيح، محبه يسوع المسيح في عملي لازم يكون انه انا لازم احكي كلام الله، لازم اقدم شهادة عن كلام الله، لازم اقدم كل العالم انا بتعرفني بمحل بشتغل بيعرفوني اني انا مسيحي، بيعرفوني اني من جيلي وبحكي وبقدم شهادة عن يسوع المسيح انه هو المخلص. وكل واحد منا يا اخواننا الاحباء محل بيشتغل حط يسوع المسيح بالاول والله بيرفع بشغلك. الله بيفتح الباب قدام منك، لا تخاف لا تخاف لا تخاف. واذا ما حدا بيشتري منك او ما حدا بيساعدك او ما حدا بشيء يسوع المسيح بيخد شيء وقت اللي بيسكر العدو ابليس باب الله بيفتح لك 100 باب بعد منه. لا تخاف لا تخاف من عمل ابليس. هذه الاشياء اخواننا الاحباء قليل كثير بتصير كثير بحياتنا، بتصير كثير. ليش؟ مشان يبعدنا ابليس عن محبه الله، عن انه يكون عندنا وزننا يكون عندنا ارباح للحياه الابديه. بيقول دانيال اذا بتحبوا تفتحوها دانيال اصحاح 12 عدد 3 قديش اهميته كبيره للي بيربح نفوس لملكوت الله. بيقول لك الكلمه والفاهمون يضيئون كضياء الجلد والذين ردوا كثيرين الى البر كالكواكب الى ابد الدهور. بعدين تاني شوف ما احلى الكلمه هذه. والفاهمون يضيئون كضياء الجلد، الجلد يعني السماء، والذين ردوا كثيرين الى البر كالكواكب الى ابد الدهور. يا اخواني الاحباء وقت الانسان عنده سمع للتوبه، وقت الانسان بيكون عنده وزنه، وقت اللي كان عنده بيجيب انسان بيغير له حياته، صدق انه ما بينتهي الى ابد الابدين كالنجوم الى ابد الدهور. قديش الى اهميه، قديش عمرك انت وانا؟ انا عمري 73 سنه وقديش بدي اعيش هسه كمان، بس مع يسوع المسيح الى الابد. ما في سنين، ما في سنتين، ما في مليون، ما بقى بتنتهي. حياه سعاده الى الابد مع يسوع المسيح. لمين؟ للي انتظروا. قال له الكرنسيري الذي يربح الذي راح بالرؤيا الذي يغلب بالكلمة الأولى من يغلب فسأجعله عمودا في هيكل إلهي ولا يعود
يخرج إلى خارج وأكتب عليه اسم إلهي واسم مدينة أورشليم الجديدة النازل من السماء من عند إلهي واسمي الجديد. في عدة محلات يقول لك من يغلب فذلك سيلبس ثيابا أيضا بيضا ولن أمحو اسمه من سفر الحياة وسأعترف باسمه أمام أبي وأمام ملائكته. كل المحلات بالسبع كنائس يقول لك من يغلب ونحن مدعوين أن نغلب يا أخواني الأحباب، أن نغلب. مين بدنا نغلب؟ نحن بدنا نغلب العالم، بدنا نغلب أنفسنا، بدنا نغلب إبليس. ونحن كلنا يا أخواني الأحباب بدنا نكون عندنا مثل ما بيقول الكتاب المقدس والعروس يقول تعال أيها الرب يا يسوع المسيح. وقال الرسول بولس قال كل إنسان الرب بده يعطيه إكليل البر لكل إنسان بحق مجيء يسوع المسيح. فأنتم يا أخوان الأحباب قلنا نحكي لنا بتحبوا مجيء يسوع المسيح أو بتريدوا نأجله بعدين؟ قالوا يا رب أجله شوي ترخ 8 ساعات هلا، أجله شوي ترخ سنتين خلينا مبسوط هلا. لا هو أحسن لك. قال الرسول بولس قال أفضل لي كثير أن يكون عند يسوع المسيح، أفضل كثير. وهلا يا أخواني الأحباب بيقول لك المسيح بده يعطيه إكليل البر كل الذين يحبون مجيئه. مين هن اللي بيحبوا مجيئه؟ اللي عندهم وزني رابح، ولا الخسران ما بيقدر ما بدي اخسر، خليني وقت حتى تجي شوي ترخص. بلش هلا، بجوز ضيعنا وقت كثير بالعالم. بلش هلا من جديد والله بده يعطيك في وقته إكليل الحياة. الله يبارككم جميعا، ونتمنى انه الكلمة يكون بناء لكل الذين سمعوها. وانت ايها الصديق العزيز الذي تسمع الينا خلال الانترنت، ارجوك ان تتصل فينا على العنوان التالي: Iglesia Camino de Salvación @hotmail.com او Iglesia Camino de Salvación gmail.com. الله يبارككم جميعا، ونتمنى من كل قلوبنا ان نسمع او تتصلوا بنا لنعرف اذا كان بحاجه لشيء. نحن من كل قلوبنا من كل ارادتنا بنحب نساعدكم. الله يبارككم جميعا. حتى هذه اللحظه هي بس هي اما نصلي. الله نشكرك ايها الاب السماوي، ونرجوك باسم يسوع المسيح ان تبارك كلمتك يا رب الذي سمعوها. معنا قدرة أكثر من هيك يا رب على الكلام، لكن روحك القدوس هو العامل فينا أيها الإله السماوي. نرجوك يا رب بروحك القدوس أن تعمل بالنفوس الذين سمعوا في هذا المكان أو في غير هذا المكان يا رب، لأنه من اسمك القدوس من أجل محبة الله وجعتنا في قلوبنا وضعتها في قلوبنا. نريد أن كل إنسان يوصل إلى معرفة الحق، معرفة الحياة الأبدية. نشكرك من قلوبنا يا رب باسم يسوع المسيح. آمين. Conectada a tu corazón.